تعالوا نكمل يا جماعه مسائل على موضوع المستوى زي المسائل الثلاثه اللي فاتت او قريبين منهم يعني. فبيقول لي فايند ذا ايكويشن، اوجد المعادله اوف ذا بلين، عايز معادله المستوى ثرو ان بيمر خلال النقطه دي، تمام، اند بيربنديكولار وعمودي على تو ذا لاين، على الخط المستقيم اللي بيربط النقطتين دي ودي. هنا لو اخدتوا بالكم يا جماعه في حاجه يعني مختلفه شويه في المثال ده. ايه هي؟ ركز كده في النص بتاع السؤال. هو كان جايب معادله مجهزها كلها. ده بيربط، لكن الثانيه كان مار. ده زي رقم بي هناك. ايوه نفس صح؟ رقم بي بالظبط. لا بس في جزئيه ثانيه مهمه، شايفين النقطه دي؟ النقطه الواقعه في المستوى هي نفسها النقطه، هو نفسها ايه؟ واقعه على الخط المستقيم العمودي. النقطه دي هي نفسها دي. فقبل كده لو خدتوا بالكم يعني مش الاختلاف مش كبير برضه. لما جينا رسمنا الرسم بتاعت الرقم بي قلنا ان انا عندي مستوى اهو، تمام، وفي نقطه واقعه عليه اهي حداثياتها كانت 2 و1 4، وفي خط مستقيم واصل ما بين نقطتين. اللي كنا بنعمله ايه؟ بنجيب نسب الاتجاه بتاع ده ونعوض في الاي والبي والسي مكانهم، والاكس 1 واي 1 زد 1 بعوض النقطه دي. طب يجي جديد في المثال اقول اختلاف. بص يا جماعه بيقول لي اوجد معادله المستوى اللي بتمر بالنقطه دي، تمام، يبقى المستوى نفسه بيمر بنقطه اسمها بي احداثياتها 4 3 و6. الجزئيه الثانيه مع عمودي على الخط المستقيم اللي بيربط ما بين النقطه دي ودي، والنقطه دي هي نفسها اللي فاتت، تمام. طب عايز اعمل نقطه ثانيه ولتكن النقطه الثانيه هنا، يبقى ادي العمود اللي ما بينهم، هو دي سماها بي ودي اسمها كيو. ده التوضيح بس مش اكتر. يبقى يا جماعه اللي هيحصل النقطه الثانيه اهي 2 و3 و1، يعني معنى اخر ان في النقطه دي واقعه على المستوى وكمان واقعه على الخط المستقيم العمودي، نفس النقطه دي. طب لو انا ما خدتش بالي منها ورحت لو اشتغلت عادي، حتى لو ما لاحظتهاش عادي اشتغل عادي تقليدي، تمام. فالمعادله يا جماعه اللي هكونها عايزين نرسم نسب الاتجاه دايركشن ريشيوز بتاعت البي كيو اوف بي كيو، صح كده؟ كيو ناقص بي، اللي هي بتقول ايه؟ كيو هتبقى ناقص البي. ما احنا سميناها بي كيو، يبقى يقول كيو ناقص البي. لو سميت كيو بي لو عكست مش هتفرق. ها عادي. الكيو احداثياتها ايه؟ 2 ناقص 2 3 1 ناقص البي احداثياتها 4 3 6. اطرح بعد كده 2 ناقص 4 ب2. يا سلام. سالب 2. 3 ناقص 3 0. 1 ناقص 6 سالب 5. سالب 5. دول يا جماعه اللي هم اسويهم بايه؟ هم نفسهم الاي والبي والسي. هنستخدم القانون، تمام. وبالنسبه للنقطه بتاعتك اللي هي انت هتقول عليها ايه؟ النقطه اكس 1 واي 1 زد 1 مالها؟ دي النقطه اللي هو قال لك مر بيها، اللي هي واحده من النقطتين دول اللي هي 4 هنشتغل 3 6. معاك نسب الاتجاه اهو، ومعاك ده ارجع تقدر تعوض بيهم على طول. احنا مش شغالين الفيديو ولا ايه؟ ماشي. يبقى ترجع تعوض ايه؟ تقول الايه فاكر القانون ايه؟ اكس ناقص اكس 1 زائد دي واي ناقص واي 1 زائد سي زد ناقص زد 1 ومفيش دي يساوي 0. عوض الايه بكام؟ الايه بسالب 2. اكس ناقص اكس 1 اكس 1 فين اكس 1؟ انت بتلف هناك يا كل حاجه مش كده. ما اخذ 4. فين اكس؟ البي بصفر. اكس ما المعادله اللي انت هتجيبها لازم يكون فيها اكس، ما تعوضش عنها، سيبيها. البي يا جماعه بكام؟ بصفر. الحد كله بصفر. ده من غير ما تعوض خلاص هتدير. السي بكام؟ السي ب6. بسالب 5 والله. بعد كده ايه؟ زد ناقص زد 1 بكام؟ 6. اللي بعدك اضرب سالب 2 في اكس. سالب 2 اكس. اضرب سالب 8. يا سلام. سالب 8 يساوي 0. ايه اللي يساوي 0؟ كمل اللي عايز يهزر. سالب 5 في زد سالب 5 زد سالب 5 في سالب 6 30 موجب 30 يساوي. رتبيهم اللي بالاكس الاول في واي مفيش، ثم ناقص 5 زد 8 بالموجب و30 بالموجب 38. هل مثلا ممكن نقسم على رقم؟ نضرب في سالب، بس ممكن نضرب في سالب عشان تبقى كام؟ 2 اكس زائد 5 ناقص 38 بيساوي 0. هو ده كده خلاص خلصت صح؟ نفس الحل 2 اكس و5 زد و38 بالسالب. دي معادله المستوى المطلوب. صح رقم كام؟
ليه ما فيش دي في المعادلة وقانون في دي؟ أظن ده ما قلنا فيه دي ولا ما فيهوش ده؟ المسائل مش كانت 32 دي حوالي 9. طبعا واحد بيحضر ولا ناقص الكيلو. معادلة المستوى المرة بنقطة. هل في دي هنا؟ ما فيهاش. طيب دي كانت صفحة رقم كام؟ 5. ده كان أول مثال. المثال اللي بعده بيقول لي find the equation find يا جماعة the equation of the plane through the point. طلعت النقطة دي واللي حدثياتها 1 و2 وسالب 1. تمام؟ and parallel to the plane. شبه رقم ايه أول مثال لو تفتكر؟ أول مثال to the plane 2x x minus cy من x. كده عايزين دي. وصلنا لغاية فين؟ يبقى هو يقول لك عايز معادلة المستوى اللي بيمر بالنقطة دي. بيمر بالنقطة دي تقدر تسميها على طول ايه؟ x1 y1 z1 وموازي للمستوى ده. ايوه زي بس يبقى المستوى المطلوب ايه؟ هي اللي عليها الدور. نركز مع السنين ده المرة الثالثة الجواب. أنا مش عارفة أجاوب وأنا شايفة حاجة. المستوى المطلوب شاور حتى مش لازم شاور. والمستوى المطلوب هيبقى شكله ازاي؟ المستوى هتبقى القانون بتاعها اللي هي إيه؟ هو بالإكس قيمتها. نفس المعادلة دي. أنا مش شايفة السؤال أصلا. ما انا قلت 1. مش شايفة. انا قريته. اوجد معادلة المستوى المر بنقطة وموازي للمستوى ده. وراح مديني مستوى معين موازي ليه. مش هعوض هتبقى ذات في 1 2 انتوا بقى بتعملوا ايه؟ 2 في نفس المعادلة بس شيء اللي كان فيها أنا عاوز x ناقص x واحد اللي هو هتبقى x ناقص 1. بس نفس المعادلة. اخر واحد حضر. أنا عاوز 2 في ان 1. المستويات المتوازية بتبقى هي والاختلاف بس على حد المطلق. ايوه لا دي نختلف عن المطلق. 2 في 1. دليل. 1 ناقص x ناقص 3y زائد 4z زائد d يساوي 0. نعوض بالواحد يبقى اول خطوه عملناها كتبنا نفس المعادله ما عدا ايه المطلق شلناها حطينا مكانه دي. ان المستوى اللي عايزه موازي لده. وان المستويات المتوازيه متشابهه في الاول في ايه معامل الاكس ومعامل واي ومعامل الزد ومختلفه في الدي فقط. يبقى بنزل هو ما عدا الدي او ما عدا الرقم الثابت احط مكانه دي. فهمتي؟ ولا فهمتوا ها؟ طب بعد كده عايزين نوجد قيمه الدي. لإيجاد قيمه الدي نعمل ايه؟ هعوض 2 نعوض بايه في ايه؟ النقطة في المعادلة دي. المعادلة فوق مش النقطة دي مع مرة بالمستوى يبقى تحقق المعادلة بتاعته. يبقى نعوض بايه؟ 2 في المعادلة وليكن 1 دي مثلا. يبقى كام 2 في 1 ناقص 3 ناقص 3 هشيل 1 مكانها 2 زائد 4 زائد 4 في سالب 1 ها. زائد دي بتساوي 0. اضربي 2 في 1 ب 2 2 في 3 سالب 4 زائد دي يساوي 0. سالب 10 موجب 2 يبقى الدي بكام؟ 8. المعادلة المطلوبة 2x هتبقى ايه؟ 2x ناقص 3y زائد 4 زائد زائد 8 واشيل دي واحط مكانها ايه؟ 8. الكلام ده يساوي 0. ده كان رقم 2. رقم 3 find صفحة كام دي؟ عايز تفهم الدكتور بسهولة كده ولا ايه؟ انت بتهزري؟ يقول يا جماعة find the equation أوجد المعادلة of the plane that contain the 3 points. أول ساعة كده ساعة تحكي مع ده وساعة تحكي مع ده مش قادر أحل. يا شيخ برضه في المذاكرة. ماشي
زد contains 3 بوينت، راح مديني معها 3 نقاط بي 1 وسالب 2 و4، والنقطة كيو 4 1 7. طبعا يعني شبه المثال أيوة. أحد الأمثلة اللي أخذناها اللي هو كان الثالث، سالب 1 و5 و1. يعني الدور بس بعد بس 5 دقائق. دكتور ينفع الأولى كده بالمصروفات مساوي رد عليه. 3 بوينت بس 3 نقط بس تحل بيها بس. 3 نقط دول اهو. ايوه ما انا بقول ما هو عايز يسأل ايه؟ يسأل على ايه؟ على اللي قبليهم. لا ها كان على مين؟ ماشي. عندك 3 نقاط يبقى تسميهم ادي اكس 1 واي 1 ايه؟ زد 1. ها اكس 2 واي 2 زد 2، اكس 3 واي 3 زد 3. فاكره القانون؟ اكس ناقص اكس 1 اكس 2 ناقص اكس 1 على اكس 3 ناقص اكس 1. اللي بعدك ها واي ناقص واي 1 على واي 2 ناقص واي 1 واي 3 ناقص واي 2 واي 1 كتر السهولة غلط يعني. زد ناقص زد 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 1 1 زد 2 زد 3. تمام. يلعب امتياز. يساوي كام ده؟ 6 ولا 5؟ 0. فوق كده والعوض طيب اكس ناقص 1 في عندك 1 مم. اكس ناقص 1 حط 1 كده نزل 1 كله. الاكتشاف بالنسبة لكم قمة بعد كده ايه؟ 4 ناقص 1 4 وبعد كده سالب 1 زائد اعتبري. لا صح. واي ناقص واي 1 بكام؟ سالب 2 يعني موجب 2. نزل واي 2 1 واي 3 زد ناقص زد 1 4 سالب 4 سالب 4 زد 2 زد 3 1. كيف تيجي معي؟ افك المحدد. طب اجمع الاول بس 4 ناقص هتقول لك سبعة. ساعتين تحكي. لا لا عايزة افكه. اجمع يا بابا. تمام 7 ناقص 2 3. على طول لسه هتنطق. كنت عايزة افكه. فك طيب الاشاره موجب. اكس ناقص 1. هتكتب محدد عشان يخفف من عليكي. تمام. تحسبي ده وده انت طلبتي 3 في 7. تكتبيه ولا تجيب الناتج؟ نجيب الناتج. معلش مش كله زيك. طيب وحتى 3 7 غلط. واي زائد 2. 3 في 7 غلط برضه. سالب في ده ايه المحدد اللي هينتج؟ تحذف في ده وده بقى ايه؟ تمام هتبقى 3 في سالب 3. يا بابا عايزين نكتب الاول. يساوي 0. زائد ايه؟ زد ناقص 4 والمحدد ثواني أنا هقولها لك. نحذف ده هتبقى 3 7 و3 سالب 2. برافو. فك المحددات طيب. سالب 9. خلاص يا بابا عليك. أو لا في كلنا. الحاجة بسيطة مش شايفة عادي. السالب 9 سالب 9 بقول مش أنت بتحسب حضرتك على طول. سالب 9 سالب 9 سالب 21. أنا أكمل ما كملش. بتكلم بس انجزي. واي زائد 2 سالب 3 في 3 ناقص والله مش شايفة. طب انت بتقولي ناقص الناتج. ناقص لا زائد 2 في 3 ب 6. سالب 3 يعني انت قلتيهم. سالب 3 سالب 9 زائد 3 سالب 3 6 صح. 21 زائد 6 زائد ما سالب سالب بالموجب 21 و6 27. بعد كده هنضرب ولا نقسم الاول ولا ايه رايكم؟ نقسم احسن على كام؟ 27 على 3 عشان في 3 اهي. لما نقسم دي على 3 يدينا كام؟ سالب 10. ونضرب بالمره يبقى سالب 10 اكس زائد 10. نقسم على 3 في ده يتبقى موجب واي زائد 2. نقسم على 3 يتبقى 9 ونضرب 9 زائد ناقص 36. 38. لا دي في حاجه غلط. الواي دي متاكد منها. قسمنا على 3 يتبقى سالب 1. سالب 1 موجب موجب 1 ونزلنا دي. سالب 10 اكس
زائد واي زائد 9 زد في 2 دول 12. طبعا الكلام ده كله عليه خلاص في الآخر. هي عندك كام عندك؟ ايوه 10 اكس 10. هنضرب في سالب احنا عشان نحولها. فين الناتج هون؟ اهو صح الإجابة، بس هنحول السالب ده الموجب. هنضرب في سالب عشان تمام. يبقى 10 وسالب واي وسالب 9 زد. أنا مش شايفها هنا فين بالظبط. فوق فوق 10 اكس يا جماعة. تمام. ناقص واي ناقص 9 زائد عشان نطلع 10. بالسالب. ليه؟ كله دخلنا على سالب 3. ما عندناش إجابة ليه؟ في تحدي بيزغزغ. هنا يا جماعة جينا أول رقم بإيه؟ بالسالب، فعشان نخليه بس موجب مش ضرب في سالب، فتبقى إيه؟ 10 اكس ناقص واي 10 اكس ناقص واي ناقص 9 زد. 24. يوسف رقم كام؟ 7 ولا كام؟ ايوه صح. والثلاثة الآخر ثلاثة يا جماعة ده قال هيجيب واحدة منهم؟ هتحلوه تاني. اللي بعدها ليه؟ بص يا جماعة هنحل يا جماعة إيه؟ مثال خاص بالدرس اللي فات. بيقول إيه المثال ده؟ بيقول لي بروف ذات، راح مديني 4 نقاط. فورم ريكتانجل. بيقول يا جماعة يعني اثبت إن ال4 نقاط دول بيكونوا إيه؟ مستطيل. بيكونوا مستطيل. طبعا في الغالب هو ال4 نقاط بيديهمني في مستوى دوري واحد أو في اتجاه دوري واحد. يعني إيه يا جماعة؟ يعني لو أحط الإيه هنا تمام اللي هو 3 1 سالب 2 يبقى البي بعده كده 3 0 1 والسي هنا وما حطهمش كده عادي يعني كده كده لازم هيظبط. عادي بحطها هنا كده لو عكسنا مش هتفرق. 5 والدي 5 4 سالب 1. عشان مع نسبة ان ده مستطيل يبقى محتاجين ايه؟ نسبة التوازي AB يوازي DC وان ال AD يوازي DC. نسبة التوازي هنا وهنا، وكمان نسبة ان الضلعين كل الضلعين متجاورين مالهم متعامدين. طب اثبات التوازي الاول هنقول دايركشن ريشيوز اوف AB. جاوبي طالما نفسك تجاوبي كده. بي ناقص ايه؟ بي ناقص الايه يبقى صفر. نكتبها الأول. تمام. ماشي. 3 وصفر. البي يا جماعة اهو 3 وصفر وواحد ناقص الايه 3 وواحد سالب 2. يبقى صفر صفر سالب 1 ده ناقص ده سالب 1 3. 3. اللي بعدك directions ratio of. خدت الاي بي هاتي كمان يبقى الموازي ليه الدي سي. لو اخدت الدي سي هتلاقيها مظبوطين بالظبط بالاشارات. لو عكستي لو قلت الاي بي وانا رحت واخده السي دي هم بس الاشاره تلاقيها مختلفه. تمام. فاحنا هناخدها مثلا في نفس الاتجاه اي بي والدي سي مثلا يبقى يساوي سي ناقص زي. السي عندك بقى الأرقام 5 3 2 أو ناقص الدي 5 4 1 أو سالب 1. نطرح يبقى 5 ناقص 5 0. 3 ناقص 4 سالب 1 2 ناقص 1 بواحد. ناقص يعني زائد 1 يعني 3. ادي يا جماعه شايفين الارقام دي 0 سالب 1 3 0 سالب 1 3 يبقى يا جماعه من 1 و2 من 1 و2 ينتج ان ايه الاي بي يوازي الدي سي. طيب بعد كده نقول ايه؟ ناخد نسب الاتجاه بتاع ده وبتاع ده يبقى الدايركشن ريشيوز اوف اي دي ناقص الايه؟ يبقى الدي ناقص الايه. الدي نقاط 5 4 سالب 1 شغال ده ماشي. ناقص الايه 3 1 سالب 2. 5 ناقص 3 2 4 ناقص 1 سالب 1 زائد 2. تمام. اللي بعدك directions ratios of. لما اخدت ايه دي يبقى اخد ايه بي سي يساوي سي ناقص البي. يبقى ايه السي اللي هي كام 5 3 2 ناقص البي اللي هي 3 0 1 يبقى يديكي كام 5 ناقص 3 يبقى 2. 3 ناقص 0 3. ايه دخل ده؟ ايه دي؟ مع
من كل ضلعين مقابلين الاي دي والبي سي. متوازيين. نسبة 4 أضلاع احنا. نثبت ان ده يوازي ده وده يوازي ده، كل ضلعين متقابلين متوازيين. واثنين ناقص واحد واحد، دي لو سميتيها رقم 3 ودي رقم 4 يبقى يتضح ايه منهم؟ ان 1 و2 متوازيين، 3 و4 متوازيين. احنا في دول اهو من 3 و4 يبانش ان الاي دي يوازي البي سي. كده اثبتنا التوازي. الباقي ايه؟ اثبات ان كل ضلعين متجاورين. البي سي بالاي سي نفس النظام. لا التوازي كده لازم نثبت التوازي الاول. اولا يا جماعه اثبات التوازي ده لازم تثبته. هل القطر هينفع منه اثبت التوازي؟ ايوه مش مطبقه زي بعض. ايوه طبعا. الثابت ده الايه؟ ده البي دي والاي سي مش ثابتين، مش متوازيين بس ثابتين. يعني ايه ثابتين؟ يعني قد بعض بيساووا بعض. لما كذا شكل فيهم الاقدار متساويه. لما هو في ده في متوازي في المعين مثلا الاقدار مش متساويه؟ متساويه. متوازي الاضلاع اللي سمناه الاقدار متساويه ولا لا؟ طب هو الأقدار ازاي اثبتها متوازنة؟ الأقدار ازاي متوازنة؟ فاكر في مرة يا جماعه هو الجزئيه الثانيه مش متأكد يعني. الاقدار بيثبت بيها التعامد ممكن. جلب كده. لكن يا جماعه موضوع التوازي ده لازم يعمل الشغل ده. يبقى كده اثبتنا ان كل ضلعين متقابلين متوازيين. يجي الجزئيه الثانيه صفحه رقم كام دي؟ 8. طيب نيجي بقى نثبت ان الاي بي والاي دي عايزين نثبت او نشوف ان هم متعامدين. عشان ده يتعامل مع ده يبقى القانون بتاعهم ايه واحد ايه اتنين. لو عايز تسمي بقى، لو عايز تدي مثلا ايه دايركشن ريشيو للاي بي، لو سميتها A1 B1 C1 للضلع اللي بعده وليكن A2 B2 C2 اللي بعده A3 B3 C3 الأخير ده A4 B4 C4. يبقى ايه لإثبات ان AB و AD متعامدين، لإثبات أن AD للAB قصدي متعامد مع الAD ده وده يا معلم. ده انا سميت اسم الاتجاه بتاعته بايه؟ A1 A2 زائد B1 A1 B1 C1 وده سميتهم ايه؟ الAD اهو A3 B3 C3. تمام؟ يبقى ايه الشرط هيكون؟ A1 A3 زائد B1 B3 زائد C1 C3 المفروض تساوي صفر. عايزين نثبتها وهو الشرط ده. لو طلع بتساوي صفر يبقوا متعامدين. نيجي نعوض. عوضي حد تاني عايز يجاوب؟ الاي واحد بكام؟ 3 ادي مع 3 في كام؟ 0 0 في 2 2 كده سالب 1 سالب 1 في 3 في 3 كده 3 في 1 سي 1 ب 3 في سي 3 ب 1 يبقى سالب 3 زائد بس كله بصفر. بس سالب 3 يساوي صفر. زائد 3 يساوي 0. يبقى متعامدين. إذا الاي دي متعامد على الاي بي. نقول وكذلك ايه؟ ناخد ايه ناخد دول مع بعض ودول مع بعض وخلص الموضوع. مش هاخد دول مع بعض ودول مع بعض ودول مع بعض ودول مع بعض، لا تثبت لي تعامد دول وتعامد دول. تمام؟ وكذلك يبقى البي سي والدي سي. البي سي هنفرض مع الدي سي اللي هم 2 ب 2 سي 2 والبي سي والبي سي 4. يبقى القانون كده يقول عليه 2 و4 2 4 زائد 2 ب 4 زائد. طبعا المفروض احنا ده الشرط، المفروض احنا لسه هنشوفهم هو بكام. 2 ب0 في ايه تاني؟ في ايه 4 ب2 تمام زائد ب2 سالب 1 ب4 ب3 بعد كده زائد 3 في 1 0 ودول كام؟ سالب 3 زائد 3 يساوي 0 ويكون ال A دي متعامل مع ال A B. ومن كل ما سبق ال D C متعامد مع ال B C. ومن كل ما سبق يكون أو تكون
النقاط المعطاة فورم ريكتانجل. فورم عربي، نكمل عربي. تكون مستطيل. رقم 9. ندخل على التفاضل الضمني بسرعة. مذكرة فين؟